الدراري motivاني بزاف اخويا. داك الفيديو ديال هباط الرجوله، راه ديك الشكاره، نمشيو لل épicerie نجيبو شي قرعه الشراب. شحال جبتي في النتيجة؟ 3 وفاصلة. قول بالجهد. 3 وفاصلة. واش قال لك باك؟ ما عليكش. قول بالجهد. ما عليكش. واش نتوما السحور سحرتوا ليا، خرج عليا نمول البحر، ما بقيتش عاقل. السحور لقاو تصويرتي عند الشعوان، يا ولاد القحاب، درتو لي تصويرتي عند الشعوان. صيفط ليا واحد الويف ويضربني، جاب الله المروكي عتقني. الهنود جاو عندنا للمغرب، هما يلقاو المزاره ديال الرجلين ديال لبهم، هاو لقاو شحال من الله ديالهم ميت هنايا، هما يتصدموا يا صاحبي. تخيل هاد لقاو الرجلين ديال سيدي ربي ديالهم. شتي شحال مقاودة تكون كتعبد البقر وتلقاه في شي بلاد. واتي فينا الكبدبد وربي وربي، الحب شدني من طابقي، طاق مني الحب، طاق مني حرام. خويا سالم العمى توينر، خويا العرج، خويا العرج، الله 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 الله، توحشتك توحشتك اخويا توحشتك. بلاتي نشوف بعدا، بلاتي نشوف بعدا واش باقي عمى. Como yo me muevo, no se mueve nada. Como yo me muevo, no se mueve. الدراري، اليوم جيت نوريكم كيفاش تتعاملوا مع الدريات في ال first date. اول حاجه الدراري، الا عندك طوموبيل ضروري ما تدوز تاخذها، الا ما كانتش عندك ماشي مشكل، تقدر تصيفط لها طاكسي ولا اوبر، غتبان جنتلمان. ثاني حاجه bro، حاول تختار انت البلاصه اللي غتمشيو ليها، soit restaurant او لا كافي، على حساب ال budget ديالك. هكا غادي تبان عندك شخصيه قويه وعارف راسك شنو باغي. ثالث حاجه الدراري هي l'hygiène. ما نحتاجش نوصيكم الدراري على النقا، تجي مدوش، راش parfum، déodorant، حك سنانك، باش هكا تاخذ impression زوينه عليك. وخاصك ضروري تجي لابس مزيان. ملي نقول لك لابس مزيان، ما تجيش ضارب صنداله و survêt ديال لاكوست، خليني من داك الشيء الدراري. جي ضارب شي حطه تكون classe او لا كاجوال، على حسب البلاصه اللي غتمشيو ليها. الرابع حاجه، منين تبداو تهضروا حاول تكون spontané وما تحاولش تهضر على راسك بزاف، خليها هي تسولك وانت جاوبها على قد السؤال. حاول تتفادى تهز التليفون ديالك بزاف، واهم حاجه ما تجبدش ال ex ديالك في الهضره. الخامس حاجه bro، هذه مهمه بزاف، ما تحاولش تبان انك كتفهم في داكشي ديال الدريات، تبدا تسولها اش من نوع ديال الضفار هادو ولا اش من rouge à lèvres هذا، غتبان ناقص بزاف وغطيح لها من عينيها من اول مره. اخر حاجه الدراري، الا حسيتوا باللي ال vibe بيناتكم ما دازش مزيان وتقاداو الاسئله، ما كاينلاش تبقاو جالسين، كل راه عندي ما يدار، باش هكا الجلسه تبقى بحلاوتها. واهم حاجه bro، انت تمشي تخلص. الا كنتي من داك النوع ديال الناس اللي كتفكر باللي الدري والدريه خاصهم يتقاسموا الحساب، غير désabonna من هاد la page. خرج في الحلم نقول لك coucou chérie، قاسينا beaucoup، بنشوف ال futur ماشي في ال rétro، ما كانش plan secours، ماشي حجرة ماشي روبو، نتوما طعمك غيدوبو، ما نسينا لا بكاني لا بيترو، ما عرفناش نسوقو ان شاء الله. غادي تخرب لك السكواد ديالك ديالك وسط الثلاجة.